الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدريك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. تكبير نعرة تكبير. ما شاء الله ما شاء الله. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. تكبير نعرة تكبير. أسد القرآن حضرت مولانا قلی نیاز صاحب. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدريك ما هي. نار حامية. وما أدريك ما هي. نار حامية. ما شاء الله جميل.